أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. صدق الله العظيم.